السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في هذا الثقة، قناة الجميع، قناة كما يقولوا العائلية، قناة اللي يحبوها المشاهدين الكرام. toujours مرحبا بكم معنا هنايا في محلات هذا الثقة. هذا الثقة كما عودتكم toujours جديد. هذه الخطرة بعد الغياب le salon قلبي، هذه الخطرة راهو ولا بنكهه جديدة، بعقلية جديدة، كما يقول لك بديكور جديد. الصالون هذايا اللي كنا حنايا toujours les clients تاعنا يدومونديو وراه العروبي، هذا الخطرة راهو ولا العروبي بقوة، toujours قلبي العروبي. الصالون هذا اللي فيه 7 places، عندك une place، 3 places و deux places، اللي درناه bas هابط كما يقولوا كما الاقصى درجه تاع الصالوات اللي هابطين. les salons كامل يجوا طالعين، مخدوم هنايا القلبي تاعو هنايا مخدوم ب le bois hêtre، حاجة ما شاء الله في الخشين. السعر تاعو في اخر كما يقول لك المشهد رانا نقول لكم، ولا الفيديو رانا نقول لكم السعر تاعو اللي خدمنا فيه 7 places. les 7 places تاعو نبدا لكم بال une place، خير روحوا ال une place. une place اللي درنا لك jeté كما يقول لك حاجة زيادة cadeau من المؤسسة. عندك هنايا démontable كما يقول لك الظهر تاعو démontable، اللي حب كما يقول لك يغسل ولا حاجة ما شاء الله. même القاعدة تاعو les D 30، قاعدة تاعو les D 30 و le même temps démontable toujours. la finition تاعو même la couleur اللي درناها beige بال marron، خدمنا لكم فيه double couleur. الصالون هذايا اللي راهو toujours ما شاء الله la finition راهو ب l'agrément تاعو، باش نوريكم باللي السلعة ما شاء الله toujours من صنع محلات اثاث الثقة. هاي l'agrément تاعو حاجة premier choix، حاجة في الثقيل، مخدوم encadrement الداخل كامل بال bois rouge، encadrement بال bois rouge. la finition تاعو تاع les pieds ب le bois hêtre. هذا الثقة كما عودتكم، اي استفسار اي طالب اي حاجة اتصلوا بينا، ورانا هنا toujours في الخدمة، نخدموا لكم sur commande، توصيل نجيبوا لكم حتى للدار، ما كاش مشكل كاع، اتصلوا بينا، عندنا le voyage le transport disponible لكاع الولايات. 3 places تاعو اللي خرج ما شاء الله bien fini، toujours القاعدة تاعو démontable، دار تاعو démontable، la finition تاعو حنا كي نقولوا la finition تاعو ماذا بك الاخ فوتوغراف اللي رانا نشقوا فيه شوية. هاي la finition تاعو، ظهر تاعو كامل من اللور bien fini في ال anti-tache، هذا يتمسح بال lingette برك، حب يقول كيما يقول كاش tache ولا ب lingette تقدر تنقيها. في الاخير واش نقول لكم باش ما نكثروش عليكم، حنا رانا هنايا toujours باش نعاونوكم، باش toujours نفرحوا معاكم. كثر خيرهم les clients تاعنا، كثر خيرهم المتابعين تاعنا les toujours ب les commentaires الشابين، الله كيما يقول لك يحلي اياماتكم، كيما يقولوا ب les j'aime، surtout اللي راهم كثروا علينا les j'aime، كثر خيركم رانا هنا toujours. و les clients اللي راهم يجوا يقول لك حنا متابعين، حنا رانا هنايا ناس معسكر اللي جاونا اليوم من معسكر الحمد لله كانوا من المتابعين وراهم استفادوا من مؤسسة هذا الثقة. toujours تابعوا المفاجات، راه يكون جديد، رانا toujours رانا معاكم بجديد. وفي الاخير واش راح نقول لكم، كثر خيركم، السلام عليكم.